السلام عليكم. هذا الفيديو كيشرح الكيفية باش تسجل في بوابة الصيد البحري ضمانبحري.cnss.ma. ايوا ركز معايا مزيان وانتبه للمراحل اللي غنفصلوها بشكل دقيق. اولا دخل الفضاء العام على بوابة ضمان بحري ضمانبحري.cnss.ma، ثم اضغط على زر nouvelle demande. كتب رقم انخراط السفينة أو القارب، رقم البطاقة الوطنية والمعلومات الأخرى ديال مجهز السفينة أو من يمثله في الخانة المناسبة. كتب رقم البطاقة التعريف الوطنية ديالك والاسم العائلي ثم الاسم الشخصي. من بعد غادي يلزمك تدخل البريد الالكتروني، وانتبه غادي يولي هذا البريد الالكتروني هو وسيلة التواصل ديالك مع الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. من بعد كتب رقم الهاتف الشخصي، وفي الاخير نقل الحروف والمعلومات اللي كتظهر لك في الشاشة. من بعد ضغط على زر التاكيد، غادي تطلع لك هاد النافذة على هاد الشكل. تاكد من المعلومات ديال السفينة او القارب لا تكون شي حاجة ماشي هي هذيك، ثم ضغط على زر التحميل ديال الطلب، ومن بعد طبعوا فرقه باش تعمروا بستيلو. وهنا عمر الخانات المناسبة بالمعلومات الخاصة بمجهزي السفينة. من بعد دير الامضاء والطابع ديالك على الطلب. خذ هذا الطلب ووضعه في اقرب وكالة للصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. وبعد مصادقة الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي على طلب الانخراط، كيتوصل مجهز السفينة أو من يمثله بالقن السري أي ال mot de passe على البريد الإلكتروني المدلى به على البوابة.